لو بيعرفوا نظيره ما كانوا عملوا هيك. انا بفرجيكي زوجة النائب. مرحبا. اهلين. حضرة السيد النائب موجود؟ موجود، تفضل. شكرا. اهلا. مرحبا. اهلين. شرف. هذا كل شيء تناقش بالمجلس من 10 سنوات وهالصوت ملخص بثلاث صفحات بس، لانه الكلام هو نفسه عم يتكرر. لك انت من وين جبتهم هدول؟ اذا ما اهتميت بشغلي بشو بدي اهتم؟ انت باي لجنة بتنصحني؟ بلجنه السيد انور. ليش؟ لانه سكرتيرته حلوة. شو؟ قصدي انه اللجنة مهبره. ايه هيك، ها زبط حكيك تاني مرة. امرك. على فكرة جهزوا حالكم، بكره بدهم يركبوا لكم تليفون.